قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. العداء لهذه الدولة عداء للحق، عداء للتوحيد. هذا وقبل الختام أتقدم بالشكر الجزيل إصالة عن نفسي ونيابة عن جمعية الدعوة والإرشاد بالنسيم لمقام خادم الحرمين الشريفين الملك الصالح سلمان بن عبد العزيز آل سعود حفظه الله ورعاه، ولسمو ولي عهده الأمين الأمير محمد بن سلمان آل سعود حفظه الله ورعاه. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. الحمد لله الذي رضي لنا الإسلام دينا، ونصب لنا الدلالة على صحته برهانا مبينا، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس، والصلاة والسلام على خير البرية محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. عباد الله، إنه مما لا شك فيه عند كل مؤمن وعاقل وبصير أن الدين الحق عند الله هو الإسلام، فهو الذي أنزله الله عز وجل وأرسله الرسول محمد صلى الله عليه وسلم، وأكمله وفضله على بقية الأديان، وهو الدين الذي اعتنى بحقوق الإنسان بلا نقصان، فحفظ له كرامته ورفع منزلته بين الخلائق أجمعين. أيها الناس، إنما يمر به العالم اليوم من أزمة إنسانية بانتشار الوباء الجسيم الذي أقض مضاجع الدول والشعوب، لهو من البلاء الذي قدره الله جل وعلا على البشر لحكمته سبحانه وعدله، وكما أن فيه ابتلاء وامتحانا وتمحيصا وتنقيحا، ففيه دروس وعبر وعلامات وآثار يحق الله بها الحق ويبطل بها الباطل ويميز بها الصادق من الكاذب. يا معشر العقلاء، إننا لو نظرنا إلى بلد التوحيد، إلى بلاد الحرمين الشريفين، إلى هذه البلدة المباركة التي كانت تتوجه إليها سهام الحاقدين والحاسدين بدعوى أنها لا تعطي للإنسان حقوقا ولا تعرف له قيمة ولا مكانا، لعلمنا أن المعادن قد كشفت والحقائق قد بينت. فها هي البلد الأمين يضرب قائدها الفذ الوفي خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز آل سعود حفظه الله ورعاه أروع الأمثلة في تكريم الإنسان، وذلك في زمن حار فيه أصحاب التقنيات والقدرات. نعم، في مثل هذا الزمن برزت المملكة العربية السعودية كعادتها بالإنسانية الحقة والعدالة الواضحة وحفظ الحقوق للإنسان أيا كان، فجمعت دول العالم في قمة استثنائية لمواجهة هذا الوباء بكل الوسائل والسبل. وظهر ملك الإنسانية والعدل خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز آل سعود حفظه الله ورعاه في خطاب تاريخي يطمئن الناس بقول الله عز وجل: فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، مبينا أننا سنواجه المصاعب بإيماننا بالله وتوكلنا عليه وعملنا بالأسباب، مؤكدا على بذل كل غال ونفيس لأجل الحفاظ على صحة الإنسان وسلامته وتوفير أسباب العيش الكريمة له. وفي هذا الصدد أعلنت المملكة العربية السعودية أيضا عن سلسلة من القرارات والإجراءات التي كانت لها سببا مباشرا في تخفيف آثار هذا الوباء، وذلك على المواطنين والمقيمين والمخالفين للأنظمة دون تفريق أو تمييز. وليس هذا فحسب، بل قامت المملكة العربية السعودية بإرسال المساعدات الدولية للدول والشعوب، وكذلك إرسال المساعدات للشعب الفلسطيني واليمني. أيها الناس، إن الجهود الجبارة والإجراءات الإنسانية التي أعلنت عنها المملكة العربية السعودية
تعد صفعة قوية في وجوه الحاقدين والحاسدين والمتربصين بهذه المملكة وقيادتها وعلمائها وشعبها، وضربة على أولئك الذين تكاتفوا مع هؤلاء. عباد الله، إنها الحقائق تثبت نفسها بفضل الله عز وجل ولو بعد حين. فما الذي استفاده الحاقدون والحاسدون والمتربصون من التضليل والتشويه والكذب والتزوير غير التنفيس عن الأحقاد؟ مهما حاول الحاقدون والحاسدون والمتربصون بالمملكة إلا أنهم سيجدون في النهاية أن هذه المملكة تمثل الإنسانية والعدالة حقا، وهي ليست بحاجة لشهادة من أحد، فالحمد لله على عدله وإنصافه. إن المملكة العربية السعودية يكفيها شرفا أن منحها الله عز وجل شرف خدمة الحرمين الشريفين وحماية قبلة المسلمين وإعمال المشاعر المقدسة بما لا مثيل له في التاريخ، كما يكفيها شهادة أهل العلم والفضل الربانيين الذين ينطقون بالعدل ويشهدون بالحق. قال العلامة شيخ الإسلام ابن باز رحمه الله تعالى: العداء لهذه الدولة عداء للحق عداء للتوحيد. وقال أيضا: السعودية أفضل دولة سلفية من 1000 سنة، لا توجد دولة بعد القرون المفضلة نشرت التوحيد والعقيدة السلفية أفضل من السعودية. السعودية بلاد الحرمين ومأرز التوحيد ومنطلق الدعوة السلفية. العداء للدولة السعودية عداء للدين. هذه كلمات مختصرة تستحق أن تكتب بماء من الذهب، صدرت من عالم رباني يعرف الحق ويخشى الله عز وجل. ولو تأملنا في كلماته وجدناها حقيقة راسخة، فإنك لو نظرت إلى من يعادي هذه الدولة وجدت أنه يعاديها حمية للشرك والبدع، وذلك لأن المملكة العربية السعودية تحارب الشرك وتتبنى العقيدة الصحيحة وتتبع السنة الصحيحة، بينما أعداؤها هم حماة الإرهاب والشرك والبدع. إن من يعادون السعودية لا يريدون للإسلام خيرا، يريدون أن يحيوا مظاهر الشرك والبدع في الحرمين الشريفين، وأن يعبد مع الله غير الله، وأن يعبد الله بما لم يشرع. إنهم قبل أن يحاربوا السعودية يحاربون الكتاب والسنة ويبغضون الصحابة وأمهات المؤمنين، فأي إسلام يدعون وهم كذلك يرعون الإرهاب ويشوهون صورة الإسلام كذبا بأفعالهم الإجرامية. ستبقى المملكة العربية السعودية بحكامها وعلمائها وشعبها منارة للوسطية والاعتدال ومنبع الإنسانية للعالم أجمع. ولا يضر المملكة هذه الدعايات المضللة والهجمات الشرسة، فإنما يرمى من الشجر ما كان مثمرا، ولا يضر السحاب نباح الكلاب. ومهما طغى الأعداء والمتربصون بالمملكة، فإن الخير والعدل والإنسانية تفرض نفسها بفضل الله عز وجل ولو بعد حين. هذا وقبل الختام أتقدم بالشكر الجزيل إصالة عن نفسي ونيابة عن جمعية الدعوة والإرشاد بالنسيم بمقام خادم الحرمين الشريفين الملك الصالح سلمان بن عبد العزيز آل سعود حفظه الله ورعاه، ولسمو ولي عهده الأمين الأمير محمد بن سلمان آل سعود حفظه الله ورعاه، وذلك لما يقدمونه من خدمات إنسانية عامة أرجاء العالم، وما يقدمونه من خدمة للحرمين الشريفين، وما يقدمونه لنصرة الإسلام والمسلمين. وفي الختام أسأل الله سبحانه وتعالى أن يحفظ المملكة وقيادتها وعلمائها وشعبها، وأن ينصرهم ويمكن لهم في الأرض، وأن يحفظهم ذخرا للإسلام والمسلمين. كما أسأله سبحانه أن يرفع الوباء والبلاء عن المملكة وعن سائر بلاد المسلمين وعن العالم أجمع، إنه تعالى سميع قريب مجيب. آيات الله حمتني غمرت
وأمرتني بالبركات تحفظني من همزات الشيطان ومن زلاتي. آيات الله حمتني غمرتني بالبركات تحفظني من همزات الشيطان ومن زلاتي.